تفتكر مشروع زيتون مخلل ممكن يبقى براند ناجح؟ صدقني يا ابن ابني، اي حاجه ممكن تطورها وتخليها براند، وده اللي عملته واحده لما حولت الزيتون المخلل لبراند. لقت الزيتون المخلل مهمش ومحطوط في علب ومركون على الرف، قالت ليه ما حولوش لحاجه الناس كلها تقدر تاخدها معاها في اي حته، ويتحط في علب او يتحط في اكياس يقدر يتفتح ويتقفل بسهوله. طب تفتكر الست دي نجحت ليه؟ اول حاجه اخدت منتج عادي خالص في حته تانية، شكل الزيتون وهو في البرطمان شكله غريب كده، ما اقدرش افتحه واقفله ولا اخده معايا في اي حته. عشان كده فكرت تاخد الزيتون ده بدل ما يبقى في برطمان تعمله سناكس باطعمه مختلفه ويبقى سهل في فتح القفل والناس تاخده معاها في اي حته. تاني حاجه عملت تيست للمنتج على الناس اللي حواليها وعلى الناس اللي ماشيين في المحلات عشان تاخد رايهم وتعرف انطباعهم عن المنتج عامل ازاي، وده يعرفك ان الفكره لوحدها مش كفايه، لازم تاخد راي الناس كمان. تالت حاجه بدات بحاجه بسيطه واتطورت واحده واحده. الخلاصه يا ابن ابني، خد منتج عادي في حته تانية، خد راي الناس قبل ما تبدا وطور نفسك باستمرار. وتابعني لو عايز تاكل مخلل يا واد.